خير ابو علي، شو اخبارك؟ شو القضية ماكو؟ لا ماكو. انا عم يوم يلقاك شيء بالقهوة، هل هسه اجي للقهوة ماكو. عم انا حال الضيم حالي، انت لا تسال علي، لا تشوفني، لا تقول ايش بي هذا الرجال ليش ما يجي، إيه لا تسال علي من مشهور بالقهوة. خير ايش بيك؟ مريض كل شيء ما بيك. عمي يا مريض يا طرقاعي، اذا اسولف لك اللي بيه شيء كبير. دخل عيب الموزه واسولف لك، تعال يمي لي تروح تسمعني هذه. مرتك؟ اي. خير ايش بيك؟ شا مو عملتها وتزوجت الثانية. لا بشرفك. شلون لعيت؟ بوسه. ايه والله احسن مني. زلم عم احنا زلم. اي شو المشكلة هسه؟ المشكلة ما اقدر اروح عليها ولا اقدر اشوفها، هاي تحس بي. ها؟ والله. يعني حاصلتك بالبيت؟ اي ما اقدر، حتى القهوة ما اقدر اطلع، خاف الشيك. محلولة. ها شلون؟ وداعتك. يا الله. الحل يمي. يا الله. راح اقدم لك احسن العروض. يا الله. من نعم والله ابو علي. شو تقول؟ اجيب جماعة، ها؟ ايه وبحجة نلقي القبض عليك قدامها. اويلي. وناخذك لمدة اسبوعين. ايه بس هاي تكلفك. ايش قاعد تكلف بالله؟ هاي تكلفك 1.5 مليون. 1.5 مليون؟ 1.5 مليون. عم الرئيس راني راتبه 1.5 مليون بالشهر، انت صدق تحكي؟ خيي مو هاي تشمل تدري شنو؟ اجور الممثلين والملابس والسيارة اللي راح نجيبها ناخذك بيها. 1.5 مليون. زين سوي لي هالشهر. اذا شهر، شهر عسل بعد احسن، بسيط 3 ملايين. هي ضاعف المبلغ يا اخي، شلون انت بلاش؟ والله هي شغله زينة وحلوه، بس خاف يسالون علي يروحون مراكز الشرطة. منا منا. ها احنا نقولها هنا ممنوع يسال علينا، هاي هو خاصة جت اخذته. والله هي خوش شغله. جهة غير معلومة. زين ابو علي بروح بيك ما يصير بالاقساط. بعد ايش ما اخذ لك صوبه يا اخي. لا عاد عمي ذا هيجي و3 ملايين. إيه؟ فاخوي خل اوديها لاهل هذيك بعد ما لها علاقة بيها، وظل يم هاي مالت تسالي واحسن لي لك اخوي غير غالية. والله صدق لو قالوا يا ماكو جبنات. خلنا ناخذ هاي.